New mission with Ghassan. New mission. الله يستر. Oh yeah. We're gonna ride this boat, small boat. We're gonna go there. That island is so far from here. We have pebbles, hills, stairs, all the stuff for fishing today. We're gonna make it crazy. We are ready, man. Ready for what? Ready for To fishing. meet sharks. Oh yeah. No corona, but only sharks here. But we don't care. Huh? Oh yeah. Let's go. Yay! Yeah! Yeah. We start. We just start the mission. Yeah! Strong current. طيارة كيف كيفكم يعني؟ الوضع حلو. أحمد حبط رجله. Shark. Shark is talking. Oh yeah. بما انه الرحلة مطولة بالسباحة والتيار قوي، قلنا نتسلى شوي في موضوع سياسي، موضوع ثقافي. فأحمد مش راضي يحكي، بطل يحكي أحمد. Last Christmas I gave you my heart. The very next day you leave it away. So next year, to save me from sharks, I gave it to someone special. ال shark شو بفكر هلا؟ قاعد تحت هيك بتطلع. بالله انت خبط رجلي؟ man مش ناقصنا هلا بس كثير من المصيبة اللي كورونا يلا عنا اخت هالحالة. لا حول ولا. okay نرجع لموضوعنا. شو بفكر ال shark؟ شو بفكر سمك القرش الابيض؟ المشكلة أنا أتسم منك حكيت. انا عندي مليان لحم الزلمة. غنيمة. حكيت بس. فهو بطلع قال مين هدول البني ادمين اللي قاعدين بيسبحوا لحالهم في نص البحر. وهو بياكل نصنا قبل ما يعرف انه بني ادمين. وبيجي بدوق اول شيء. اول عضه راح نصك. بعد ربع ساعة سباحة ناخذ شوية ايش؟ قيلولة. قيلولة عجيبة. يلا قربت قربت، ما ضلش. ما بدو جدف، انا لحالي بجدف قاعد. يلا يا احمد. قال لي ليش عم تلهث؟ هو مش عم بلهث. يعني ايش مودين على رجلي؟ وين يا؟ سور حيفا مينا هون مش حنقدر نطلع. يا من هون من هون. يلا وصلنا، قربنا. هاي جزيرة الأحلام. 1 2 3. هلا اتفقت انا احمد مين تطلع معاه اول سمكة مشان نعرف مين هو وجهه وجه ايش؟ السعادة. هاي اول سمكة طلعت، ما بعرف هاي بتنحسب سمكة ولا شو هاي؟ هاي شو بتنحسب احمد؟ سمكة، okay. الاحمر، صديق الاحمر يا معلم. يا.